في أي أمر. التوظيف هناك طريقتان للتوظيف. هناك توظيف عن طريق التعاقد، وهو يتم عبر عقود محددة في الزمن، ويقال أن العقد شريعة المتعاقدين. وهناك التوظيف النهائي الذي لابد من أن يمر على مسابقات توظيف. وهناك التوظيف الأصح والتوظيف الذي هو أولى في قطاع التربية، هو توظيف خريجي المدارس العليا للأساتذة الذين لهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، لأنهم تم تكوينهم لهذا الغرض، وتلقوا إضافة إلى تكوين الأكاديمي تلقوا تكوين بيداغوجي، تكوين نفسي لحسن التكفل بأبنائنا. ولدينا من هؤلاء بعنوان سنة 2024 عندنا 5465 متخرج من المدارس العليا للأساتذة لمختلف المواد والمراحل بعنوان جوان 2024. تم تعيينهم كلهم بدون استثناء، ورأيتم أنه منذ سنوات لم يبقى مطروح، لم نبقى أو نبقي على فوائد من خريجي هذه المؤسسات، ولهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، وهم يوظفون مباشرة لأنهم لديهم التزام مع كاين التزام مشترك بين وزارة التربية وهؤلاء عبر المدارس العليا للأساتذة التابعة للتعليم العالي والبحث العلمي، والذين تكونوا من أجل التربية الوطنية في أي أمر. التوظيف هناك طريقتان للتوظيف. هناك توظيف عن طريق التعاقد، وهو يتم عبر عقود محددة في الزمن، ويقال أن العقد شريعة المتعاقدين. وهناك التوظيف النهائي الذي لابد من أن يمر على مسابقات توظيف. وهناك التوظيف الأصح والتوظيف الذي هو أولى في قطاع التربية، هو توظيف خريجي المدارس العليا للأساتذة الذين لهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، لأنهم تم تكوينهم لهذا الغرض، وتلقوا إضافة إلى تكوين الأكاديمي تلقوا تكوين بيداغوجي، تكوين نفسي لحسن التكفل بأبنائنا. ولدينا من هؤلاء بعنوان سنة 2024 عندنا 5465 متخرج من المدارس العليا للأساتذة لمختلف المواد والمراحل بعنوان جوان 2024. تم تعيينهم كلهم بدون استثناء، ورأيتم أنه منذ سنوات لم يبقى مطروح، لم نبقى أو نبقي على فوائد من خريجي هذه المؤسسات، ولهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، وهم يوظفون مباشرة لأنهم لديهم التزام مع كاين التزام مشترك بين وزارة التربية وهؤلاء عبر المدارس العليا للأساتذة التابعة للتعليم العالي والبحث العلمي، والذين تكونوا من أجل التربية الوطنية في أي أمر. التوظيف هناك طريقتان للتوظيف. هناك توظيف عن طريق التعاقد، وهو يتم عبر عقود محددة في الزمن، ويقال أن العقد شريعة المتعاقدين. وهناك التوظيف النهائي الذي لابد من أن يمر على مسابقات توظيف. وهناك التوظيف الأصح والتوظيف الذي هو أولى في قطاع التربية، هو توظيف خريجي المدارس العليا للأساتذة الذين لهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، لأنهم تم تكوينهم لهذا الغرض، وتلقوا إضافة إلى تكوين الأكاديمي تلقوا تكوين بيداغوجي، تكوين نفسي لحسن التكفل بأبنائنا. ولدينا من هؤلاء بعنوان سنة 2024 عندنا 5465 متخرج من المدارس العليا للأساتذة لمختلف المواد والمراحل بعنوان جوان 2024. تم تعيينهم كلهم بدون استثناء، ورأيتم أنه منذ سنوات لم يبقى مطروح، لم نبقى أو نبقي على فوائد من خريجي هذه المؤسسات، ولهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، وهم يوظفون مباشرة لأنهم لديهم التزام مع كاين التزام مشترك بين وزارة التربية وهؤلاء عبر المدارس العليا للأساتذة
التابعة للتعليم العالي والبحث العلمي والذين تكونوا من أجل التربية الوطنية في أي أمر. التوظيف هناك طريقتان للتوظيف. هناك توظيف عن طريق التعاقد، وهو يتم عبر عقود محددة في الزمن، ويقال أن العقد شريعة المتعاقدين. وهناك التوظيف النهائي الذي لا بد من أن يمر على مسابقات التوظيف. وهناك التوظيف الأصح، والتوظيف الذي هو أولى في قطاع التربية هو توظيف خريجي المدارس العليا للأساتذة الذين لهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، لأنهم تم تكوينهم لهذا الغرض، وتلقوا إضافة إلى التكوين الأكاديمي تلقوا تكوين بيداغوجي، تكوين نفسي لحسن التكفل بأبنائنا. ولدينا من هؤلاء بعنوان سنة 2024 عندنا 5465 متخرج من المدارس العليا للأساتذة لمختلف المواد والمراحل بعنوان جوان 2024. تم تعيينهم كلهم بدون استثناء، ورأيتم أنه منذ سنوات لم يبقى مطروح، لم نبقى أو نبقي على فوائد من خريجي هذه المؤسسات، ولهم كل الأولوية في التوظيف في قطاع التربية، وهم يوظفون مباشرة لأنهم لديهم التزام كاين التزام مشترك بين وزارة التربية وهؤلاء عبر المدارس العليا للأساتذة التابعة للتعليم العالي والبحث العلمي والذين تكونوا من أجل التربية الوطنية.